عليكم. بعد صلاة العشاء مسيحي أمريكي يدخل الإسلام. شاهد معنا، خليك معنا، ما تنساش الاشتراك في القناة باش يوصلك الجديد و like للفيديو. خليك معنا وشوف هذا الفيديو هذا. الله الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا اللهم انصر المسلمين والمسلمات اينما كانوا. الحمد لله، هذا المسيحي دخل الاسلام اخوتي، مسيحي امريكي، الحمد لله، بمدينة مراكش بعد صلاة العشاء دخل الاسلام والحمد لله. الحمد لله، راه المسلمين في العالم راه مليار والصرف. المهم اخوتي، ما تنساش الاشتراك في القناة باش يوصلك الجديد، تنجيب لكم غير الجديد، و like الفيديو باش يوصلك الجديد. اي حاجة جديدة غنلوحها لكم في القناة باش يوصلكم الجديد، ولا تنسى الاشتراك و like الفيديو، لان اخوتي تنجيب لكم هذا المسلم هذا اخوتي امريكي. باش نعاود الناس اللي ما عارفاش، هذا راه امريكي مسيحي ودخلوا الاسلام وعرف الحقيقة ديال الاسلام وقرا وبحث وجا عند شيوخ ترجموا لي باللغة الانجليزية وقالوا لي الاسلام راه طريق الحق. المهم اخوتي، تحياتي لكم والى اللقاء في فيديو اخر. تحياتي لكم من المغرب، تحياتي.